السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم درس جديد ديال لا 3 اني كوليج وبالتوفيق للجميع. وما تنساوش ليا اللايك والاشتراك باش تفعل القناه ديالي. بون السلام عليكم. اليوم غادا ندير لكم لا باج 113 في الكتاب ديال الكاتريام اني. نبداو وغندير لكم لي طون ريسي. نقرا لكم دابا لو تكست ونكملو. Le crime de l'été. Comme chaque dimanche matin, j'allais chez mon ami Paul. C'était un jeune homme âgé d'une quarantaine d'années. Il était plutôt grand, mince, avec un visage maigre. Je frappais à la porte, mais personne ne répondait. Soudain, je vis un carreau cassé. Je pénétrai dans la maison lorsque je vis Paul mort dans son fauteuil. Mon cœur battit très fort. Je me précipitai vers le téléphone pour appeler la gendarmerie. Alors, quand s'apprêtait à retourner au commissariat, une Mercedes immatricule 1949 WG 29 s'arrêta net devant la maison. On fit aussitôt demi-tour. Lorsque la voiture accéléra en direction de la voie express. Ainsi, la personne perdit le contrôle de son véhicule et s'encastra dans un poteau téléphonique. Mes amis admiraient mon héroïsme lorsque je leur racontais cette histoire. دابا غادي نقرا لكم لي كيسيون اللي عطينا. السؤال الاول اللي كيقول souligner les verbes conjugués dans ces passages. يعني غنسولينيو كاع لي فيرب اللي مصرفين في هاد الريسي. السؤال الثاني اللي هو classe les verbes soulignés dans le tableau suivant. يعني غادي نكلاسيو هاد لي فيرب اللي سولينينا الفوق اللي درنا اللي سطرنا عليهم اللي لقيناهم مصرفين وسطرنا عليهم، غادي نكلاسيوهم في هاد لو طابلو. يعني غادي نرتبوهم اللي مكونجيغي، يعني اللي مصرف لامبارفي غنحطوه في لامبارفي، واللي مصرف الباسي سامبل غنحطوه باسي سامبل كيف ما كتشوف. وبالنسبه للسؤال الثالث اللي هو relie par une flèche les phrases aux valeurs exprimées par les tons du récit. يعني فهاد السؤال قايليننا relie يعني صل بسهم كل حاجه وشنو كيناسبها. عندنا نبداو بأ. تيناسبها لا ديسكريبسيون. يعني شنو هي لا ديسكريبسيون؟ يعني الوصف. يعني في هاد قالوا لنا بول ايتي اجي دين سي كونتين داني ايريتي بلوتو غران مانس افيك ان فيزاج ميرك. يعني شنو كيديروا لنا؟ كيوصفوا لنا بول كي داير. يعني غادي نلاقيوها مع لا ديسكريبسيون كيف ما كتشوفوا في ليماج. نمشيو للبي. سودا جو في ان كارو كاسي، يعني شي حاجه مفاجئه. دونك شنو هي الحاجه اللي كتعني لنا يعني مفاجئه؟ اللي هي اكسيو سودا. غادي نلاقيوها مع لاكسيو سودا كيف ما كتشوفوا.
نمشيو سي. Je pénétrais dans la maison lorsque je vis Paul meurt. يعني شنو؟ يعني هذه كتعني اكسيو بريف، يعني هضر لي هنايا، هضروا لنا يعني هو دغيا دخل للدار وشاف منين شاف بول مات دخل للدار، يعني اختصر لنا وقالنا يعني عمل مفاجئ، يعني شي حاجه مفاجئه، يعني اكسيو سودا. لقيوها مع لاكسيو سودا. نمشيو لدي. مون كور باتي تري فور، يعني قلبي بدا كيضرب بالزربه، يعني شي حاجه شنو؟ يعني شي حاجه فيها لي سونتيمون، يعني شي حاجه كنحسو بها، دونك نلاقيوها مع لي سونتيمون. نمشيو ل chaque dimanche matin j'allais chez mon ami Paul، يعني كل حد انا كنمشي عند صاحبي بول، يعني شي حاجه ولات عنده عادي انه يمشي عند الصديق ديالو، دونك غادي نلاقيوها مع شي حاجه عاديه. شي حاجه عاديه شنو كتعنينا؟ هي لابيتود، دونك نلاقيوها مع لابيتود. نمشيو عاوتاني الاف دابا، قالك اي مرسيدس immatricule 1649 WG s'arrêta net devant la maison. On fait aussitôt demi-tour lorsque la voiture accéléra en direction de la voie express. Ainsi, la personne perdit le contrôle de son véhicule et s'encastra dans un poteau téléphonique. يعني شنو كيقول لنا هنا؟ يعني يعني احداث، كيعاود لينا الاحداث، دونك نلقيوها مع اكسيو، يعني الاحداث كيعاود لينا هنايا. نمشيو للجي. جي قالك mes amis admiraient mon héroïsme lorsque je leur racontais cette histoire، يعني انا منين كنت كنعاود ليهم داكشي هما عجبتهم القصه، يعني شي حاجه فيها تزامن، يعني لحظه بلحظه، يعني في هذاك الوقت نيت، يعني التزامن شنو كنعنيو بالتزامن؟ يعني هذاك يعني في ذاك الزمن نفسه كان كيوقعوا فيه بزاف الاحداث. شنو هما هاد الاحداث اللي ذكر لينا هنايا؟ يعني اصدقاء ديالي ملي كنت كنعاود ليهم هما عجبتهم القصه، يعني في نفس اللحظه منين كان كيعاود ليهم عجبتهم القصه. نمشيو دابا نمشيو شنو سميتو جوغوتيان. جوغوتيان شنو قالك هنا في جوغوتيان؟ قالك كومبليت لا كارت مونطال. كيف ما كتشوفوا هاد لا كارت مونطال قالك نعمروها. عطينا هنايا ديسيني ان اكسيو بريف، يعني لابريفياسيون، يعني شي حاجه مختصره. اكسبريمي ان ابيتيد، يعني شي حاجه عاديه. ديسيني ان اكسيو سودان، شي حاجه مفاجئه. اكسبريمي لا سيميلتانيتي ديكرير. ديسيني دي اكسيو سكسيسيف، يعني هنايا هذه غادي تزيدوا تفهموا فيها مزيان، يعني فوقاش كنصرفوا، علاش كنصرفوا لا بارفي، وفوقاش كنستعملوا باسي سامبل. قالك اون ايتيليز، يعني فوقاش كنستعملوا لا بارفي بور، ها فوقاش باش يعني اكسبريم ان ابيتيت، ملي كتكون شي حاجه عندنا عاديه دائما كنديروها شنو كنستعملوا اون ايتيليز لابيتود، اون ايتيليز لا بارفي، يعني في لابيتود كنستعملوا لا بارفي. شي حاجه سيميلتاني، يعني شي حاجه كتكون تزامن، يعني في نفس اللحظه كتوقع، شنو كنستعملوا حتى هي كنستعملوا لا بارفي. ديكرير، يعني ملي كيكون عندنا غادي نوصفوا شي حاجه حتى هي كنستعملوا لا بارفي. نمشيو دابا فوقاش يمكن لينا نستعملوا باسي سامبل. on utilise le passé simple pour ها علاش dessine une action brève، يعني ملي كتكون شي حاجه مختصره، يعني شي حاجه قصيره المده ديالها ويعني مختصره، شنو كنستعملوا باسي سامبل. dessine une action soudain، كتكون شي حاجه مفاجئه كنستعملوا باسي سامبل. منين كتكون شي حاجه سكسيسيف، يعني شنو هي سكسيسيف؟ يعني متتاليه، يعني حاجه مور حاجه مور حاجه، شنو كنستعملوا
باسي سامبل. ونتمنى يكون هاد الدرس فهمتوه مزيان، وان شاء الله الا عجبكم الشرح وبغيتو نزيد نكمل لكم بحال هاد الشكل هذا خليو لي الكومونتير ونزيد نكمل لكم التمارين ونكمل في هاد الشيء ان شاء الله تحضير الدروس ديال الكاتريام اني. وبالتوفيق لكم مره اخرى وبالتوفيق. نمشيو دابا نمشيو شنو سميتو جوغوتيان. جوغوتيان شنو قال لك هنا في جوغوتيان؟ قال لك كومبليت لا كارت مونطال. كيف ما كتشوفوا هاد لا كارت مونطال قال لك نعمروها. عطينا هنايا ديسيني ان اكسيو بريف يعني لابريفياسيون يعني شي حاجه مختصره. اكسبريمي ان ابيتيد يعني شي حاجه عاديه. ديسيني ان اكسيو سودان شي حاجه مفاجئه. اكسبريمي لا سيميلتانيتي ديكرير. ديسيني دي اكسيو سكسيسيف يعني هنايا هذه غادي تزيدوا تفهموا فيها مزيان. يعني فوقاش كنصرفوا، علاش كنصرفوا لا بارفي وفوقاش كنستعملوا باسي سامبل. قال لك اون يوتيليز يعني فوقاش كنستعملوا لا بارفي بور ها فوقاش باش يعني اكسبريم ان ابيتيت. ملي كتكون شي حاجه عندنا عاديه دائما كنديروها شنو كنستعملوا اون يوتيليز لابيتود. اون يوتيليز لا بارفي يعني في لابيتود كنستعملوا لا بارفي. شي حاجه سيميلتاني يعني شي حاجه كتكون تزامني يعني في نفس اللحظه كتوقع شنو كنستعملوا حتى هي كنستعملوا لا بارفي. ديكرير يعني ملي كيكون عندنا غادي نوصفوا شي حاجه حتى هي كنستعملوا لا بارفي. نمشيو دابا فوقاش يمكن لينا نستعملوا باسي سامبل. on utilise le passé simple pour ها علاش ديسين ان اكسيو بريف يعني ملي كتكون شي حاجه مختصره يعني شي حاجه قصيره المده ديالها ويعني مختصره شنو كنستعملوا باسي سامبل. ديسين ان اكسيو سودان كتكون شي حاجه مفاجئه كنستعملوا باسي سامبل. منين كتكون شي حاجه سكسيسيف يعني شنو هي سكسيسيف يعني متتاليه يعني حاجه مور حاجه مور حاجه شنو كنستعملوا باسي سامبل. ونتمنى يكون هاد الدرس فهمتوه مزيان، وان شاء الله الا عجبكم الشرح وبغيتو نزيد نكمل لكم بحال هاد الشكل هذا خليو لي الكومونتير ونزيد نكمل لكم التمارين ونكمل في هاد الشيء ان شاء الله تحضير الدروس ديال الكاتريام اني. وبالتوفيق لكم مره اخرى وبالتوفيق.